اليوم الثالث من رحلتنا إلى عيون سردود. هناك يا بكري. صحينا الصباح على ريحة الدخان وصوت العصافير. الساعة 6 وكريم للآن نايم. أبو بكر قال خلوني أصحيه بطريقتي. راح خرج الدجاج وهوب لفوق كريم. خلوا لنا حالنا، خلونا نعيش، خلوا الرجال يعيشوا. اهدأ يا أخي، ما هذا، خلونا نعيش. كريم خرج الدجاج ورجع كمل نومك ولا كأنه صار شيء. المهم فطرنا وقلنا اليوم نروح نستكشف منبع الماء. رحت للشلال ولفت انتباهي في درج على اليمين. جماعة شوفوا ما أحلى المكان. طلعت الدرج وكل فضول اشوف لفين توصلنا. كل ما تقدمنا اكثر الطريق تضيق لدرجه ان احنا صرنا نزحف. وصلنا الى راس الدرج وهنا كان المنبع. طبعا هذه واحده من العيون الكثيره الموجوده في الوادي. لو رجعت شويه على اليسار بتشوف هذه الاطلاله الخرافيه على المسبح. شوفوا ويننا، شوفوا الشباب نزلوا يتسبحوا وانا على الطول بعدهم. طبعا المسبح مش عميق ولكن مش مهم، يكفيك جمال المكان. المهم خلصنا نسبح ورحنا نجهز الغداء. غدا اليوم دجاج مشوي في الطبيعه. شوفوا المنظر، يا عيني على منظر الشواء. تدرون ايش ناقص؟ البصل المقلي من هانترز جورميه. طبعا يجي مقلي جاهز مقرمش ولذيذ. تقدروا تطلبوه من معرض جورميه يمن في مركز الليبي الدور الاول. بحط لكم حسابهم في اول تعليق ورقمهم على الشاشه. وكذا نكون وصلنا الى نهايه المقطع. لو حابب تعرف فين المكان وشوف الفيديوهات السابقه ذكرت فيه كل التفاصيل. ولا تنسى تضيف حسابي.